ده شهاب من عند الجمعية، لكن ده طالب الفصيح بتاع الثانوية العامة. الاتنين شباب نفس السن تقريبا، ولكن كل واحد فيهم عن طريقة تفكير مختلفة. كل واحد تربيته كانت مختلفة، والبيئة اللي خرج منها كانت مختلفة، وطريقة التعامل فيها مع الناس برضه مختلفة. في الفترة الأخيرة، وتحديدا في فترة الثانوية العامة وامتحانات الثانوية العامة، ظهر لنا كده شخصية جديدة اسمها الطالب الفصيح. فضل كده يعمل لقاءات صحفية ويتكلم كتير، وكان أسلوبه في منتهى الهدوء ومنتهى الثبات كده، وبيتكلم كمان بلغة الدين وباللغة العربية الفصحى. وكمان في نفس الفترة تقريبا ظهر لنا كده شخصية اسمها شهاب من عند الجمعية يعني. شاب كده عنده 15 سنة، سواق توك توك. شهاب ده عمل مشكلة مع راجل سواق عربية BMW تقريبا يعني. المهم إن هو فضل يجرح في العربية بتاعته، والواد نزل من التوك توك بتاعه عمال بقى طبعا يعني يشخر كده ويعمل الفاظ ويقول الفاظ كده خارجه. كمان الواد كان بيتكلم بمنتهى الثقه كده وبمنتهى البجاحه، وماسك كده مفك كده في ايده، يعني بيهددوا بيه. ولكن بعد ما اداك نبذه كده عن الشخصيتين، واداك نبذه عن شهاب بتاع الجمعيه وعن الطالب الفصيح بتاع الثانويه العامه، عايز اقول لك ان الشعب المصري دلوقتي مقسوم نصين تقريبا عن طالب الفصيح. في ناس شايفه ان هو طالب مثقف وطالب محترم ومهذب كده ومتربي، وناس تانية زهقت او ملت كده من شخصيته ومن طريقة كلامه يعني. وليه شهاب برضه الناس شايفة ممكن ان هو يكون طريقته بحس ان هو عربجي كده او بلطجي او بتاع، بس في نفس الوقت بيقول ان هو ممكن يبقى سنه صغير وغلط مثلا ومكانش متوقع ان الناس ده كله. وعلى فكرة ده اللي قاله شهاب فعلا لما اتحقق معاه، ان هو كانش متوقع ان الموضوع يكبر للدرجة دي. بس خليني كده اتكلم عن طالب الفصيح الاول، واقول لك ان انا شفت كومنتات وشفت تعليقات كده عنه وعن الفيديوهات بتاعته موجودة، ان الناس مستنيه مثلا ان هي تشوف المجموع بتاعه وتشوف فعلا كده اذا كان هو بيمثل مثلا او ان هو نصاب مثلا او ان هو بيضحك على الناس. وانا من رايي ان المجموع لوحده مش كفايه، ان المجموع ده في الاول وفي الاخر بتاع ربنا. ممكن يكون الواحد تعب طول السنه ولكن ربنا برضه ما وفقوش، ولان ربنا بيحط كل واحد دايما في المكان اللي يناسب ليه. فحتى لو الطالب الفصيح ده فعلا لو هو اسمه يوسف ما قدرش انه يجيب مجموع عالي او ما قدرش ان هو يتفوق كده في الثانويه العامه، رغم تعبه ورغم مذاكرته ورغم حتى ان هو باين ان هو محترم وباين ان هو اسلوبه وطريقته مهذب كده يعني، فده ما يمنعش كونه ان هو الشخصيه البارزه او الشخصيه اللي الشعب المصري فعلا بيحبها. وبالنسبه للناس اللي بتقول ان هي طريقته واسلوبه كده مش حلوه او مش متعودين عليها يعني، فدلوقتي اللغه الدارجه او اللغه الشائعه يعني الموجوده دلوقتي بيتعامل بيها الشباب مع بعض او بيتعامل بيها الشعب المصري كده مع بعض، هي اللغه بتاعت الافلام واللغه بتاعت الشارع كده وبتاعت الصوت العالي يعني كده وبتاعت المشاكل يعني وبتاعت الحوارات. فهم مش واخدين اصلا على الاسلوب والطريقه الهاديه دي. ومن حيث بقى ظهوره المتكرر طبعا بعد الامتحانات، وان هو بيطلع يتكلم كتير ودايما موجود كده مع الصحفيين، هنا الناس برضو اتقسموا الاتنين. في فئه بتشجعه، فئه دايما بتقول ان المثال ده مثال مشرف للطالب، ان هو لازم يظهر وهو اللي لازم يبان، مش الناس اللي هي البلطجيه او الناس اللي هي صوتهم عالي او اللي بيرقصوا مثلا وبتوع الاغاني. والفئه التانيه طبعا اللي هي بتنتقده علشان دايما ان هو يعني هو بيستغل مثلا الترند، وان هو خلاص بقى شاف ان هو اتشهر وان هو بقى موجود على طول في السوشيال ميديا فما صدق يعني. وانا من رايي ان انا طبعا مع الفئه الاولى، لان حتى لو هو عنده اغلاط مثلا في اللغه العربيه بتاعته او في لغته او في النحو مثلا لغته النحويه، ده برضو مش سبب كافي او مش سبب الوحيد يعني اللي هو ممكن تقطعه فيه او انه يبقى عليه مثلا تعليقات سلبيه كتير. لكن بقى لو بصيت للشاب كده بتاع الجمعيه ده، وهو شكله كده ومنظره وهو نازل من التوك توك كده وماسك مفك وبيتكلم الراجل بطريقه واسلوب صوته عالي وفيها يعني نوع من البجاحه واللي هو مش خايف من حاجه يعني هو مش همه اي حد. فالمثال ده من الشباب موجود كتير جدا في مصر، موجود في كل حته تقريبا، وفي المناطق الشعبيه كتير جدا. معروفين طبعا باسلوبهم وصوتهم العالي والالفاظ الخارجه اللي دايما بيقولوها، ومعروفين برضو بتعليمهم كده القليل وثقافتهم القليله، وكمان شكلهم ولبسهم مقطع كده، وتحس ان لبسهم كده في حاجه غلط او مش مريح يعني للعين. كمان الناس دي تحس كده ان هم كبروا او ان هم اتولدوا كده وكبروا من غير ما يتربوا مثلا او ما يعرفوش ايه الصح من الغلط او ايه الحلال من الحرام. تحس كده ان هم في حاجه ناقصاهم. والمصيبه فعلا والكارثه ان الشباب بقى الاصغر منهم، الشباب اللي هم مثلا بيبقوا 10 سنين، دول اللي هم اطفال يعتبر لسه، بتلاقيهم دايما برضو الالفاظ دي معاهم والاصوات اللي هي الخارجه برضو دي بتبقى معاهم، وتحس ان الموضوع كده عادي مفيش حد قادر ان هو ينصحهم او حد قادر ان هو يوعيهم. فالمشكله دي من رايي هي مش مشكله الاطفال دي او مش مشكله الشباب الصغير ده، هي المشكله
في الكبير، في ان هم ما عندهمش حد ينصحهم، ما عندهمش حد يوجههم او يقول لهم ايه الصح من الغلط. وفي الاخر انا عايز احيي وزاره الداخليه لان هي متابعه السوشيال ميديا بشكل كبير جدا وبشكل سريع جدا، وسرعه الاستجابه بتكون كل مره بتبقى احسن. ودلوقتي اي حد عنده مشكله ولا اي حد مثلا بيحاول ان يتبلطج عليه كده ولا حتى يضايقه مثلا باي حاجه، على طول بيصور وبينزل على الفيس، بينزل على الفيسبوك او اي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي وعلى طول بيتجاب. وبس كده، ده كان مجرد رأي كده سريع خفيف كده في الفترة الأخيرة والأحداث اللي حصلت فيها، مقارنة كده سريعة ما بين الطالب الفصيح وشهاب. سلام.